مرحبا بكم من جديد في غرفة نورة. انا في هذا الفيديو غنتقاسم معكم كاع داكشي اللي وجدت في الانيفرسير ديال بنتي ونعطيكم افكار حتى نتوما الا بغيتو توجدوا شي حاجه. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. دونك دابا نوريكم واش شريت اللي شريت، واخا مازال خاصني شحال من حاجه. من بعد غنبدا بهادو. هاد الشمع ديال ميكي ماوس ولا مع ميني. هما الشمع كنت خديتهم من واحد السيت كيجيو هكا حسن، يعني حسن من الشمع العادي، ولا يعني هذوك الارقام كيعطيو يعني لو شارم زوين يعني الكاطو. هادو ديال لي بوب كيك حتى هما خديتهم على هذا الشكل. وخديت هاد المقيطات الصغار باش نجمع بهم لي صالي، باغا نصاوب بهم الطاكوس، نجمع بهم الطاكوس ديالي اللي غنصوب. وهذه خديتها ديال هابي بيرثداي تو يو، ما عرفتش غنستعملها ولا لا، خديتها وصافي اوكي يعني نحتاجها. وهاد الطباعات ديال ميكي ماوس اصلا ديجا كانوا عندي هادو وصافي. النفاخات هادي العنب ديال الطبله، هادو ديال لي همبرغر، هادو ديال لي كيك، دوك لي كاب كيك. صافي خديت له هاد لي بوندو. هذا كيشعل الضوء، ما عرفت مالو ما بغاش يشعل. صافي. وهذه من الاحسن يعني الا كنتو كتفضلوا، هذه من الاحسن تاخذوها، فيها كلشي. انا نجبدها نوريه لكم يعني شنو كاين فيها. وخديت ايضا خديت هاد البلاطو هذا الكبير. كنت باغا انا مدور كبير اللي غندير فيه الكاطو، لكن ما لقيتوش، لقيت غير هذا. صافي خديته. دونك انا حليتها باش نوريكم اش فيها هاد لي ماسك هادو ديال اليمين، فيها لي سيرفييت، فيها طبيصلات، فيها هاد لي شابو هادو هكا، فيها الكيسان، فيها هادو الصفارات. يعني من الاحسن تاخذوا هذه، فيها كلشي من الاحسن. ودونك بالنسبه لي صالي غندير يعني غير داكشي خفيف وصافي. غنصوب قلت لكم بالنسبه للطوست يعني نصوب لي كلوب ساندويتش، يعني داك لي ساندويتش فاش غنبغي نخدم. دابا نوريكم كيجيو ساهلين ولاد بزاف. ونصوب لي ميني شاورما. ما لقيتش انا الشاورما الصغيره، خديت الكبيره وغنقسمها على جوج. والطوست حتى هو غنصوب الطوست داك الصغيور. الطوست دابا نوريكم كيفاش كيديروا لداك الصغيور، يعني غير بالمول داير كتقسموا يعني طوست وحده تقدر تجيكم 3 ولا 2 صافي. وخديت الجبن، لي صوص، لا صوص برجر ديال الهامبرغر عاد غنصوبو، ما شريتوش حيت نصوب لي ميني هامبرغر. وخديت صوص ساموراي بالنسبه للطاكوس. يعني الطاكوس غنشري له غير هذا كما قلت لكم. الطوست غنشري له غير لي نوغيت وغندير له صوص ساموراي وصافي. غنجمعوا بدوك المقطات اللي شريت صغار ديال الطاكوس صافي. يعني انا كنوريكم يعني حتى يعني لانيفرسير ولا عيد ميلاد اللي جيتو تصوبوا راسكم، يعني من الاحسن اي حاجه لقيتوها واجده تشريوها باش كتنقصوا عليكم. حيت خصوصا الواحد يعني الا كان يدو بوحدو غيصوب كلشي، من الاحسن ما يعني اي حاجه يشري اللي لقاها يعني واجده يشريها بيدو ويصوبها، ويصوب غير داكشي خفيف وكيجي زوين وصافي. وهادشي اللي كاين. وفي داكشي اللي صالين نسيت لما قلت لكم يعني شنو سميتو الهامبرغر كيحتاجوا له، يعني كيحتاجوا الكفته. مازال ما شريتها. ولا داند بالنسبه للشاورما وخلاص. ودوك لي كلوب ساندويتش غنحتاج الشاركوتري ودوك الفرماج المربع نسيت لي ما وريتكم حتى هو. المهم اي حاجه فاش غنبغي غنصوبها. دابا وريتكم يعني في الاول غير المشتريات اللي شريت باش يعني نساعدكم الا كنتو باغيين تصوبوا راسكم، بغيتو تمشيو تشريو ما تدوخوش. وهي من الاحسن فاش تبغيو يعني ديروا يعني لانيفرسير غتصوبوا كلشي راسكم، من لي طارط من لي صالي من كلشي. ديروا ورقه وتكتبوا اي حاجه يعني في المشتريات باش تمشيو نيشان على اساس شنو باغيين، ماشي تدوخوا. وبالنسبه حتى لشنو شنو غتصوبوا، شنو اللي غتصوبوا، تكتبوا كلشي في الورقه وديروا كل نهار. يعني هادشي راه ماشي في نهار كيتصوب، يعني حتى لاطاغ ديال لانيفرسير كتصوبوها قبل بليله
لانيفرسير. يعني كل شيء خاصكم تكتبوه قبل، حتى داكشي اللي غتصوبوا بالنسبه لي صالي وكل شيء، وبالنسبه لاطاغ شنو باغيين، يعني شنو باغيين ديروا فيها، وكل شيء تقيدوه باش ما تدوخوش. يعني هادشي كلشي ديروه قبل باش كيكون عندكم فكره شنو غتشريو وشنو غتصوبوا. يعني فلاس يعني نتوما بداو قبل 3 ايام ولا ب4 ايام على حسب نتوما شنو باغيين. يعني قبل داك 3 ايام وهذه كل نهار غديروا غتكتبوا كل نهار شنو غتصوبوا فيه. المهم بلا ما نطول عليكم، هادشي بالنسبه لاطارط وشنو سميتو يعني وهادوك كما قلت لكم ولي كاب كيك وكل شيء، وحتى دوك لي دوناتس حتى هما غنصوب لي بوب كيك. يعني هادشي كلشي غنصوبو، لكن غنديه قبل. المهم هادشي شنو خديت الشكلاط بالنسبه للكاناج اللي غنصوب. خديت هاد الشكلاط هذا يعني هو اللي مزيان، خديت الفروتي، خديت المهم الكريم، خديت هذا اللي غنديرو في لي بوب كيك نيسلي اللي غنخلطو، شوكولا بلون بالنسبه للبوب كيك. بالنسبه لاباط ديال لاطاق غنصوبها عجينه السكر، ولكن غنصوبها بالمارشميلو. يعني بالمارشميلو كتجي لذيذه بزاف. حتى هي دابا يعني نتقاسم معكم كلشي. خلاص هادو دوك الحبيبات اللي كنزوقوا بهم خديتهم على لي كولور والاشكال. يعني صافي خديتهم يعني كما قلت لكم لي كولور والاشكال. اكثريه غندير تقريبا كلشي دوغي. وهادو لي كولور اللي غنستعمل بالنسبه لاباط ديال الحلوه، خديت هاد لي كولور هادو غبره، من الاحسن تستعملوهم غبره. ومازال كما قلت لكم خاصني شحال من حاجه ناخذها. وفي لي صالي نسيت ما قلت لكم غندير حتى لي ميني بيتزا وشنو سميتو، غنصوب حتى داك الكاطو ديال ميكي ماوس وغنصوب حتى هو بهاد لاباط. يعني هادشي اللي غندير. ونسيت نوريتكم هاد الكريم، هادي الكريم ليكيد هادي زوينه بزاف. هاد الكريم شونتي غنستعملها في لي كاب كيك، وهذه غنستعملها في لاطارط. وبالنسبه للاطارط غندير فيها يعني غندير فيها الكاناج، غندير الكاناج وغندير يعني كريمه الزبده السويسريه غنديرها. هو هادشي اللي كاين. ان شاء الله فاش غنبغي نصوب هادشي كامل غنتقاسموا معكم. وهما البنات صوبت حتى لي ميني همبرغر جاو على هاد الشكل. صوبت اللون غوز وصوبت هادو صوبتهم عاديين. يمكن لكم ديروا يعني اي كولور بغيتو، الفيغ او الصفار، يعني اي لون بغيتو او الزرق. انا درت هادو غوز وهادو خليتهم عاديين صافي. الا بغيتو يعني الوصفه ديال لي ميني همبرغر كيجيو زوينين وساهلين. يعني اي وصفه بغيتوها في هادشي اللي صوبت في هاد لانيفرسير خليو لي كومونتير لتحت ونديرها لكم ان شاء الله. ولكن هاد لي ميني همبرغر ان شاء الله دابا نحطو لكم في القناه ديالي ان شاء الله عما قريب. كما قلت لكم دابا انا بديت في التحضيرات. يعني الطوست كما قلت لكم كما كان تاخذوه كبير كنقطعوا على هذا الشكل باش فاش كنعمرو. دابا نوريكم كيفاش غنجمعوا بحال هكا، كيجي صغيور هكا بحال باش تحطوه مع لي صالي. صافي كتاخذوا مول بحال هذا الشكل، داك المول الكبير داير و القطعه زعما القطعه دايره. صافي كتاخذوها وصافي كتبركوها هكا مزيان، وهو كيتقطع كيجي على هذا الشكل. راه هذه انا خديت الكبيره، يمكن الموسطه كاين ما كبر من هذه كتعطينا 4، يعني مزيانه كتعطينا 4 الوحدات. البنات لقيتوني كنصوب في الكاناج. درت هذا يطيب وان شاء الله فاش غيطيب غنزيد عليه الشكلاط. دونك ها هو الكاناج وجد لي. دابا غنخليه في الثلاجه حتى نبغي عاد غنخدم به. غنديرو في واحد الطاسه ديال الدجاج ونغطيه ونخليه في الثلاجه. انا هاد الكاناج صوبته قبل بليله، يعني غدا عاد غدا ان شاء الله عاد غنصوب لاطاط. دابا هنا لقيتني كنوجد في لاباط ديال السكر اللي بالمارشميلو. قلت لكم غنغلف بها لاطاط ديالي. كندير عليها شويه الماء نديرها في الميكرووند كتذوب، وعاد نزيد عليها السكر ونعجنها.
هانتوما البنات صوبت الجينواز. خدمت بالجينواز داك الاسفنجيه كتجي حسن. ومن بعد سقيتها يعني بالقهوه، كنسقيها بالقهوه ودرت طبقه تحتاني درت فيها الكاناج، درت معاه الفروتين، وعطيني الطبقه الثانيه كذلك سقيتها بالقهوه ودرت الكريمه الزبده السويسريه اللي كنت قلت لكم غنصوب، ودرت من فوق الكركاع، وعطيني عاد درت الطبقه الثالثه ديال الجينواز وصافي. دابا هذا درت الكريم باش دابا غنمونطي، ودرت وحده ثانيه صغيره اللي غنحطها فوق منها. دابا هذه غندير لها بعدا غندير عليها العجينه السكر اللي صوبت المارشميلو، وعاد ندير الثانيه باش نصوب الديزاين ديالها. وهنايا بقى لي ديك المارشميلو اللي كنت صوبت به عجينه السكر، بقى لي درت له الشكلاط النص ديالو، درت له الشكلاط وزوقته بدوك الحبيبات صافي، ودرتو على هذا الشكل كيجي المنظر ديالو زوين. 1 2 3 4